البلويه تبارك عليا. وعندي بزاف ديال الانواع ديال المسمن، الملاوي والحرشه. وما تلاحظوش بزاف على ستري لانه يلا بديت ويلا غادي نحيدو ان شاء الله. حتى الشعر غادي نبدل التحسينه لانه بان لي هنا كبير، وانا صراحة ما بغيتش دابا نقطع منه باش يبان داكشي صغيور. صافي، انا دابا ندير شي قهوة نفطر باش نخدم، لانه اليوم الحد، قلت نستغل اليوم الحد نفيق بكري. واحد الموظفين ديالي ما خدامينش، الناس ما كيصيفطوش ميساجات بزاف، نستغل الفرصه. عندي بزاف ديال الميساجات خصني نقراهم وخصني نجاوبهم، donc خصني واحد ال relax، خصني واحد الراحة نفسية باش نقدر انا نجاوب على الناس كاملين. فمثلا هانتوما شي كاف شي حاجة نوض نخدم، واخا اليوم الحد ولكن كاين الخدمه. السين اول مرة غنلبس slip رجالي 100%. صباح الخير. شوفوا، راه انا منين حيدت الصدر وبقى لي اللحم مترهل، شفتو ياك؟ انا راه غادي ندير من بعد غادي ندير شد الصدر. انا قال لي الطبيب ان شاء الله ندير واحد 20 يوم بقات ليا، لان تقريبا اليوم كملت السيمانة، غدا كملت السيمانة. قال لي الطبيب عندك واحد الشهر غتبدا الرياضة، لقيتي غادي مزيان راه هو هذاك، لقيتي بانه ما تحيدوش غيدير لي العمل باش يدير لي الشد باش يجيو plat. فهمتوا؟ راه لاحظتوها ملي كنكون هكذا كيبانو شوية، هذا راه الجلد متلخ مرتاح. المهم شوفوا كيما قلت لكم انا ديك النهار عندي فريغو في الدار يا اخرى، دابا عندي هنايا غير فريغو الفوقاني، ولكن انا عندي ثلاجه كلها فريغو كلها، يعني من الفوق حتى لتحت، من الفوق حتى لتحت، من تحت حتى الفوق فيها 7 ديال les étages ولا 8 ديال les étages، درتها كلها فريغو. هذيك تجي من مثلا من المغرب، تجي من المغرب كلشي، وتبقى انا هنايا تنحطو في فريغو مثلا بحال هاد الحريشات. شوف انا هادو خديتهم من الدار الفاسيه، كاينه في كازا، كنطلب من عندها داكشي اللي بغيت. شوف دابا بحال دابا ناخد غير داكشي اللي بغيت، مثلا الصراحة الجديد غناكل 3 كيكونوا صغارين مثلا، كلشي كل حرشه باش معمره، حتى ثاني عاوتاني المسمن ولا مرت الملاوي كيفاش تقول لي، هادو معمرين بالزعتر، كاين اللي معمرين عرفت بالقديد ولا ما عرفت شنو، المهم كل حاجة باش معمره. فصراحة فكرة زوينة. انا غادي نحط لكم نصور لكم هذه سميتها ملاوي خليع، هادو ملاوي خليع، هادو حريشات saumon cream cheese. المهم هي دارت لي بزاف ديال الانواع. ممكن قلت لكم كل حاجة شنو فيها، نتوما تختاروا الطلبيه اللي بغيتو، وانا طلبتهم الصغار باش ما نضيعهمش، فهمتي؟ ناكل 3 الحاجات، 3 البلويات بارك عليا. وعندي بزاف ديال الانواع ديال المسمن، الملاوي والحرشه. وما تلاحظوش بزاف على ستري لانه يلا بديت ويلا غادي نحيدو ان شاء الله. حتى الشعر غادي نبدل التحسينه لانه بان لي هنا كبير، وانا صراحة ما بغيتش دابا نقطع منه باش يبان داكشي صغيور. صافي، انا دابا ندير شي قهوة نفطر باش نخدم، لانه اليوم الحد، قلت نستغل اليوم الحد نفيق بكري. واحد الموظفين ديالي ما خدامينش، الناس ما كيصيفطوش ميساجات بزاف، نستغل الفرصه. عندي بزاف ديال الميساجات خصني نقراهم وخصني نجاوبهم، donc خصني واحد ال relax، خصني واحد الراحة نفسية باش نقدر انا نجاوب على الناس كاملين. فمثلا هانتوما كيما كتشوفوا بحال دابا هاد حرشه بريستيج راه جبتها غير باش نصورها لكم، شفتوها. وهادي فيريرو واحد باش معمره، هادي هادي، وهادي جبن وزعتر. المهم راه عندي بزاف ديال الانواع ديال الحريشات بحال هاد الشكل، وصيفطات ليا بزاف وصيفطاتهم ليا الصغارين، وانا كل مرة كنجبد وحده. كما قلت لكم راه عندي فريغو عامر في الدار ديال التقسيم، حتى تنعكز اللهم نجيب من المغرب داكشي زوين ونقي ومن بلادنا احسن، ونحطو في الثلاجة. كل مرة نجبد حاجة ناكلها، بحال مصايبوهم في الدار، فهمتوا؟ دابا غنوض نفطر. ديالي كنشرب في القهوة بشي 200 درهم ولا ما عرفت شحال. هي التصيبة دابا غير في الدار. كافي لاتيه، شوف لاتيه ماشياتو لي شاطو، زعما داكشي اللي شاط كباتو ليا. الناس اللي في الغربة وما كتعرفوش تصايبوا الحرشات والمسمنات والملاوي وداكشي، ما عليكم غير بالفاسيه. دابا بزاف الناس يسحب لهم انا راه خلصتني ولا جابت لي هادشي فابور. اقسم بالله العلي العظيم انه انا مخلص هادشي، ولكن هذا فيه واحد الطبيعة زوينة.